سمعتوا اخر فتوى؟ الوزير الداخلية لبنان ممكن يكون ممر للقاعدة بس مش مقر. لك هذا لازم يكون وزير سياحة مش وزير داخلية. لازم يشرب كاسة تزبط معه. مش من رأيي انتم بشرفكم. شفت كيف؟ السكوت علامة الرضا. بتعرفوا شو بيقول زياد الرحباني؟ لك طلعوا فيه شوي لعبوا طاولة بكفي بقى اليوم. زياد الرحباني بيقول أنا مش كافر بس الجوع كافر، أنا مش كافر بس الجوع. أهلاً لك أنت هون؟ بدي أعرفكم على عنترة، لك أهلا بأحلى عنترة. عنترة هودي خلص شو بدك فيهم؟ كملوا طاولة أنتوا، تعالي نقعد أنا وياكي هون tête à tête. وينك وينك مخفية وينك؟ آخ أوجوع. هيك قاعد هون كل النهار عم تشرب وتسكر؟ صب لك كاس؟ كيف عم تدفع حق الشرب والأكل كل يوم؟ بالدين؟ خطرنا على بالك ما خطرنا يا هوا، كان مالنا ومالك نحنا يا هوا. يا استاذ طوني حنا يا استاذ يا كبير. قال له اين تقع صغرتها؟ قال له باطل، صغرتها لا تقع. طيب بكفي لليوم، خلينا نرجع على البيت. يلا روحي لوحدك، اتركيني. طارق خلص اتركيني، روحي ارجعي لعند صاحبك. على فكرة كثير منيح انت وياه، روعة ولابقين لبعض. أنا قلبي صار له مدة مغيرة دقاته، لك مدري من الوحدة مدري بسرعة شوي صاروا واصلين. لك ايه الله يطول بعمرك يا استاذ طوني حنا. ايه والله. مرحبا معلم عارف. اهلا اهلا. قد ايه صار له طارق عم يقعد هون؟ صار له فترة من وقت مصيبة بنته. طيب كيف عم بيدفع الحساب؟ ما عم يدفع، عم سجلهم على الحساب. طارق ابن المنطقة، نحن بنحبه وبنحب نوقف جنبه. قد ايه صار عليه؟ حابة تدفعي؟ ايه عمو معروف، بس ما تقله. تكرم عيونك. لحظة لحظة، هي هي شو عم تعملي؟ ما تكوني عم تدفعي لي فاتورتي؟ أنا ما حدا بيدفع لي فاتورتي، أنا بدفع فاتورتي لحالي. عم تسمع معلم عارف؟ بعدين ما بترد عليها. هيدي وحدة مجنونة مجنونة. أنا رديت عليها وندمت قبل. يعطيك العافية وسلم عليها يا هوى واحكي لها قلبي. ما بقى تداينه، بركي بتضغط عليه شوي تا ما بقى يقتل حاله بالسكر والشرب. في مجال؟ بصراحة قلبي بيشفع عليه، يلي صار معه مش هين. الله لا يجرب حدا يا بنتي. ايه بعرف، بس لما نكون بمصيبة نصير بمصيبة تانية. قديش الحساب؟ تكرم عيونك، رح شوف لك الحساب.